السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. بسم الله، وغادي نبداو على بركة الله. مقادير ديالنا شنو كنحتاج فيها؟ كنحتاج نص كيلو ديال السميده رقيقه، يعني سميد المتوسط بالنسبة للاخوات اللي في البلدان المجاورة. حنا في المغرب كنقولوا السميده رقيقه، حنا هما عندهم متوسط يعني moyen. جوج خمارات، واحد la vanille، اللي مبغاش يدير la vanille ما يديرهاش، نصف كاس ديال الزيت وكاس ديال الماء يكون دافي. بالنسبة للماء يعني على حساب واش ممكن نقدر نزيد نقدر ما نزيدش، على حساب انتما تشوفوا معايا في التخليطه. جوج معالق ديال سنيده كبار عامرين، ومعلقة ممسوحة ديال الخميره ديال الدار، معلقه ممسوحة ديال الخميره الدار بيضة، وشوية الملحة. وغادا نحتاج شوية السميده باش نبغي نكورها، وعندي لاطه مدهونه من قبل بالزيت باش نحطها فيها. غادي نبدا على بركة الله وانتم معايا. تنبدا بالسميده ديالي، كنزيد عليها سنيده اللي قلت لكم يعني السكر، وديك الخميره ديال الدار، وكنزيد عليها la vanille، وكنزيد عليها ديك قبيصه الملحة على حسب الذوق، كل واحد وكيفاش تيبغيها. غنخلطهم شوية باش يتجانسوا ليا دوك المكونات اللي ناشفين، ومن بعد غادا نزيد ليها الزيت، نص كاس ديال الزيت كافيها، يعني ما تحتاجوش اكثر. اللي بغى يدير زيت البلدية بالنسبة اللي كضروا المعدة ولا شي حاجة راه ممكن يديرها، غير هو شوية الذوق كيتبدل. كما كتشوفوا كنبسسها كاملة حتى ما تبقاش حتى شي حبه ديال السميده ناشفة، يعني كلها كتلبس بداك الزيت. كما كتشوفوا يعني كلها تلبست ليا بداك الزيت. ومن بعد كنزيد ليها البيضة والخماره، الخماره ديال الحلوة كندير جوج خمارات كافيين حتى هما. بالنسبة اللي بغى يضاعف المقادير يضاعفهم. دابا غادي نزيد ديك البيضة، والكاس ديال الماء. بالنسبة للكاس ديال الماء انا في هاد السميده هادي صراحة هادي خديتها غير العبار، ما كانتش عندي الباكيه السميده، هزت ليا كاس ديال الماء. كاينه واحد النوع ديال السميده كتهز كاس وربع ديال الماء، يعني كتبغي الماء بزاف، ومن الاحسن ديروا كاس وربع ديال الماء. يعني الا كنتم ما عارفينش القياس بالضبط ديروا كاس وربع ديال الماء. وهي ملي كتخليوها هانتوما كما كتشوفوا كتجي جارية. انا هاد السميده هادي ما شربتش ليا نهائيا الماء، يعني كاس كفاها، ولكن من الاحسن ديروا كاس وربع ديال الماء. كما كتشوفوا غادا نخليها تشرب شوية، وغادا نمشي نشعل الفران ديالي على نار مجهده في الاول ونخليه يسخن. من بعد ما كتشوفوا، من بعد ما تجمعات كما شفتوا راه شربات، والفران راه كيسخن، من راه حطيته راه شعلت عليه زعما يسخن. كناخذ السميده كنكورها كما كتشوفوا على حساب، انا درتها متوسطه الحجم ديالها، ما درتهاش كبيرة بزاف، وكنديرها في السميده وكنحط في اللاطه ديالي. من بعد ما كنكمل ملي كنبغي نمشي نخشيها في الفران كنقص شوية البوطه وكنديرها في الجهة التحتانيه باش تشقق. غير كتشقق كنطلعها الفوق وكنخليها طيب على نار متوسطه، وكما كتشوفوا راه كتجي مشققه وكتجي طايبه مزيان وخفيفة، وشوفوا من التحت كيفاش محمرة وزوينه، يعني كتاخذ الوقت الكافي ديالها في الطياب. غير هو الفران خصو يكون سخون مزيان من قبل وعاد نقص. وها هي الحرشه ديالي كما شفتوا، الحريشات اللي في الفران كيجيو زوينين، في المنظر ديالهم كيجيو زوينين بزاف، كتجي رطبه من الداخل وهشيشه. كنتمنى.